السلام عليكم ليكيب، وصحفتوركم الجيريا في لافينال تاع لا ليغ دي شامبيون. وشكون هو؟ رياض محرز خالتي. رياض محرز اونفان لحق لافينال تاع لا ليغ دي شامبيون. السيد كان الريف تاعو يلحق لافينال وجابها كيما يقول لك بعرض جبينو، وهو اللي كاليفيا سيتي لافينال تاع لا ليغ دي شامبيون، ماركا زوج. مي باه يوصلوا لافينال خاوتي ما كانت سهله، والله ما كانت سهله. ديجا قبل الماتش مع هذيك الشتاء والتبروري يا خاوتي كنا حاسبين الماتش بلي رايحين يروبورتيوه ولا يلعبوا لي جوار كيش ما يتبليسيو، باسكو ما يكونش كاين نيفو تما تاع فوتبال مليح. بصح رانا في لوروب والاو نيفو خاوتي. تم كانوا عارفين بلي الشتاء تحبس، ستاد ما لا انونداسيون لا والو، نلقاوه بحال الماتش كي بدا كانت طابله تاع بيار، البالون يدور كيما كان الحال. واش البي اس جي جات باه تربح، البي اس جي جات معوله باه تكاليفي، حتى خسروا في لالي جايين باه يربحوا 2-0 ولا 2-1 باه يلعبوا ولا 2-1 لي برولونغاسيون. وكيما كان الحال لي بروميير مينوت تاع الماتش البي اس جي قعدوا في الجهه تاع سيتي، وكانوا يتيريو مزيان، كانت تضرب في لا ديفونس. نجمو نقولوا سيتي لي بروميير مينوت ما دخلوش في الماتش، حتى السيفلا اللي هما خلعنا الاربيت، سيفلا اللي هما بينالتي مزيا لو فار قال لهم تسمى مبين بلي ما كانش بينالتي. والله كنا على اعصاب. انت تقول كانت الجيري تلعب ماشي سيتي، الجيري كانت تلعب على جال محرز، كنا هاك خايفين كريسبي. جات هذيك لا ديزيام مينوت بروميير اكسيون، شفتي بروميير اكسيون تاع سيتي، ايدرسون يتيريها ديجاجيها، جات عند زيتشينكو عطاها دو بروين تيرا ضربت في الديفونسور، لحقت عند المايسترو تاعنا، والمايسترو ما ولاش عنده الديشي، ما عندوش الديشي، جوار كومبلي ضربها ما بين كيبيمبي ونافاس بتي بون بوت. ونقولها لكم محرز هو البوغوس، كيما قلت لكم هو البوغوس فيهم، هو المخير، السيد مير جوار. سي في وقت اللي يدريبلي وقت اللي باسي لا فيزيون دو جو عنده كلش، ديشي ما ولاش عنده خاوتي. سيد سي ان جوار كومبلي، ولا زاد طلع ان بالي فوق الاخرين كاع، وزاد كيما يقولوا اون اونغلي توب بلاير. السيد ولا توب بلاير تما ما كاش بزاف منه. ونورمالمون ان شاء الله بالون دور ماشي افريكان، بالون دور مونديال تاع فرونس فوتبول ان شاء الله. المهم كي ماركاو البيت سيتي، بي اس جي هكاك حطوا في السلاح. 16 مينيت ماركينيوس ضرب لهم ترونسفيرسال، قعدوا مسيطرين تما، قعدوا باه ياتاكيو. وسيتي ثاني شويه شغل مانيش عارف خايفين لا ما على باليش. 2 مينوت بلو طار زيد ايدرسون من عطاها برناردو سيلفا اللي ضيعها، وجات عند دي ماريا اللي قريب ماركا مزيان عطاها. ابري سا ولا الجو نقولوا شويه متكافئ، سيتي بفطنوا بداو يلعبوا اللعب تاعهم تاع لا باساديس والبريسينغ وكاع، والماتش كان مليح. بروميير ميطون شابه تما، كان كاين لقطات منا ولهيك، بصح ما كانش كاينه بزاف في الفينيسيون، باسكو على بالك لي دو زيكيب كبار ملاح، ما كانش كاينه لا فينيسيون. نجم نقول لكم محرز ما شفناش بزاف في مام ليكيب تاعو، ما شفناش بزاف يتيري ولا كواكو. كان السيد كان كي هو كي ليكيب تاعو يديفوندي، وكانوا يلعبوا لاسبي تاكتيك مليح تما. حتى اللعب كان محلول، كانوا غالقين على لي جوار، ما الجوار اللي تجي عليه تسيبهم زوج ثلاثه عليه، كانوا بلوز او موان يجيريو في الماتش. حتى شفنا محرز في لا 46 مينوت اللي تيرا ان تير اللي ضربت في الكارديان. بروميير ميطون نجم نقول لكم في لي ستاتيستيك بي اس جي كان عندها البوسيسيون دو بالون كثر، 56 كونت 44، 7 تير للبي اس جي و 6 تير للسيتي. بصح واش البي اس جي ما عندهم حتى تير كادري، ما والو مزيان. دوزيام ميطون كي دخلوا كذلك 46 للسيتي و 54 للبي اس جي، بصح 7 تير و 0 تير كادري للبي اس جي. بصح واش خاوتي والله كانت لا بريسيون هذيك تاع كيما قلت لكم الماتش تاع شغل ليكيب ناسيونال تاع الجزائر راهي تلعب. حتى اللي جات 63 مينيت المفروض زاد روتراها المحرز، وشكون اللي ماركي كالعاده محرز.
دوزيام بيت وهو البوغوس. انا نقولها لكم دوزيام بيت حنا تما ريحنا. انا واحد من الناس تما ريحنا. زادوا لعبوا شويه. دي ماريا في 69 مينيت كي عطاو له كارطون روج خلاص عرفنا بلي محرز راهو في اسطنبول او في الطرق في ان شاء الله في لافينال. ودي ماريا كان هو الميور جوار اون بليس تاع بي اس جي. تما من راح خلاص. نيمار ما بانش يعفر. نيمار هذيك اللقطه تاعو اللقطات تاعو ما بانش. مع سيتي بلوز مو بداو يجيريو. غوارديولا دخل اغويرو خيسوس غابرييل. يقول لك كاش ما نزيد لهم التروازيام وكانوا طايبين يزيدوا التروازيام. مي مع البي اس جي ولاو شغل اغريسيف وفوق اللازم ولاو يضربوا ولاو خرجوا من الماتش عرفوا روحهم. هذيك كانوا حابين ما يضربوا محرز موضوني. هذاك نيمار زعما راك عارف كي يكون رابح يا فرحان من يكون خاسر يبكي. مي شتو اللقطه تاع محرز من دا فيراتي داو قاعد شادو التريكو. المهم زادوا كيما نقول لك سيتي ولاو يجيريو. فودن ضرب لهم البرا في 77 مينوت هكذاك فوالا. بي اس جي تما الواحد يقول الصح لعبوا داروا اللي عليهم. مدوا كاع الجو تاعهم بصح طاحوا مع سيتي خاوتي وزيد عليها محرز كان في الطوب كاليفي 2-0 الحمد لله. واش نقول لكم خاوتي انا واحد من الناس راني فرحان. محرز سورتو المحرز او خاصو غير هذا التيتر ان شاء الله يجيبوه. كان طايق ماركي تروازيام بيت بصح ما سعفوش الحظ باه ما يعينوهش ثاني. كان باه ما يديش البارون. خاوتي اتهلاو في رواحكم. واش نقول لكم صحه سطوركم وفيف محرز و 1 2 3 فيفا لاجيري.